سلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير ولاباس عليكم، ودائما ان شاء الله في صحة جيدة. نبدو بسم الله بالصلاة والسلام على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. نبدو في الوصفة تاعنا تاع اليوم اللي هي les cigares بالكاوكاو، ولا كان اللي يقولهم بريوات وكان اللي تقولها الصامصه، كل واحد كيفاش يسميها. انا غادي نخدمهم بالديول اليوم، ما غاديش نخدم العجينة تاعهم، بصح ان شاء الله في الفيديوهات القادمة ندير لكم العجينة الصامصه ونخدموها مع بعض. انا اليوم بغيت نسهل عليكم الطريقة تاعهم ونبسطها باش هكا تخدموهم في سهراتكم. راه جاي ناير، ولا كاين اللي يحتفلوا به، وكاين اللي تحطوا هكا حاجة معسله في السهرة تاعكم، ولا في رمضان تنجموا ديروا حتى في رمضان ويجي شباب، حاجة معسله حلوة هكا مور الفطور تجي ما شاء الله. هنا عندي ديول، وهنا عندي كاس تاع الكاوكاو درت معاه مغرف كبيرة تاع la vanille. La vanille كثروا البنات مع الكاوكاو باش هكا تعطيكم هذيك النكهة وتقلع لكم ريحه الكاوكاو. تعرفوا بلي الكاوكاو ريحته تجي شغل قاصحة. انا كثرت la vanille، درت مغرف كبيرة مع كاس تاع الكاوكاو. هنا غادي نبدا نطوي فيهم كيما هكا، وكنت في كاس واحد اخر كنت وجدت مغرف كبيرة تاع فرينه وشمختها بشوية تاع الماء كيما راكم تشوفوا باش نكولي بها هاد الحبات تاع les cigares باش كي نحطهم في المقله ما ينحلوش. هنا البنات غادي نخدمهم انا كاع كيما هكا، ونوري لكم تاني كيفاش نخدموا البريوات. بغيت نخدمهم معاكم ما باش نقطع لكم الفيديو باش هكا تشوفوا البنات كاع كيفاش خدمتهم غير بكمية قليله تاع الكاوكاو، وتنجموا ديروا حاجة تستقهواو بها ولا ديروها السهرة تاعكم، حاجة خفيفة ظريفة وما تشدش اليد وتوجد في وقت قصير، وما تديش تاني مقادير بزاف كما راكم عارفين بلي الزيت وهاد العسل ربما كاع عندكم في الديار، ما كاش اللي ما يكونش عنده. حاجة خفيفة وتجي حلوة وما في نفس الوقت تجي المنظر تاعها شباب. هنا البنات نكملوهم مع بعض، وبغيت نشكر بزاف المشتركين تاوعي اللي راهم معايا واللي دخلوا معنا جدد، نقول لهم مرحبا بكم. ما تنساوش تخلونا j'aime في هاد la vidéo، وتشوفوا معنا الوصفات تاعنا اللي سبق وكنا درناهم، وصفات شابين بزاف تاع الحلوى. المشتركين قدم لهم معايا راهم شافوهم والحمد لله جربوهم ونجحوا فيهم، وهذا يكون شرف ليا. هنا البنات غادي كيما راكم تشوفوا راني نكمل فيهم، غادي نخدم غير قصر بحبات ونبدا ندير في هادوك البريوات. هنا البنات انا غادي نخليكم مع الصورة هي تشرح لكم نفسها، نخليكم تشوفوا البنات ومن بعد نوليكم. وهنا البنات غادي نديرو مع بعض البريوات كما قلت لكم، ما بغيتش نكثر عليكم الهضرة، قطعت الصوت باش ما نكثرش عليكم الهضرة البنات. على بالي كاين اللي يقولوا لي تهضري بزاف، بصح شوالا نبغي خاطرش نوضح لكم بعض النقاط هكا باش يكون على بالكم كلشي. على بالي كان يدخلوا معايا مشتركات يكون على بالهم شي صوالح، بصح كاين شي بنات راهم عاد داخلين الكوزينة ويبغوا يعرفوا ويبغوا يتعلموا، نوري لهم البنات هكا باش ما تخفى عليهم حتى حاجة. هنا كما راكم تشوفوا غادي نطبقهم بهذه الطريقة، تبدو. تجيبوا جهة مع الجهة الاخرى وتتحصلوا على المثلث ولا الشكل تاع الصامصه، ويجي الشكل تاعهم شباب. شوفوا البنات هاد الزيادة تبغوا تمقصوها ولا تبغوا ديروا لها ثاني هاد la colle اللي كنا خدمناها بالفرينه والماء وتلصقوها كيما هكا. هاد الشيء اختياري واللي ليكم. انا كيما راكم تشوفوا راني لاقيتها، تبغوا تمقصوا وباش تحصلوا على حاجة الشكل تاعها يكون متحوف كثر مقصوها. انا هنا البنات درتها كيما شفتوا، والشيء يبقى اختياري ويبقى اختياري واللي ليكم. وهنا البنات كما راكم تشوفوا من بعد اللي كملتهم كاع كيما هاك غادي نبدا نقلي فيهم. عطاتني كمية لاباس بها، تقطع لكم هكا قسط بسيط تبغوا تحطوه عند ضيافكم ولا قلت لكم للسهرات تاعكم تنجموا ديروها، ولا بغاو كمية قليله تاع الكاوكاو تخدموها. جربوا نتوما كمية صغيرة وشوفوا الا صدقت معاكم راكم ديروها وعجبتكم، ولا ما عجبتكمش هذا الشيء اذواق ما نجمش نحكم انا فيه. انا المهم درتها وجات ما شاء الله عجبتني وعجبت وليداتي. هكا انا نبغي مع الحشيه تكون عندي حاجة حلوة، ما نستغناش على الحلو. الحلو نبغيه نموت عليه، نبغي حاجة تكون هكا حلوة مع قهوة الحشيه ولا مع الصباح هكا نبغي تكون في الطابله حاجة حلوة. هنا البنات كيما شفتوا من بعد اللي قليتهم قلعتهم في هذاك ورق الزيت اللي يشرب الزيت، ودرتهم في العسل مباشرة وهما حاميين، خليهم شوية يتعسلوا. ومن بعد جبت هذا الكاوكاو اللي كنت لونته بلون الاخضر الفستقي كما راكم تشوفوا، ويعطيني ال goût ثاني. راني درت لكم فيديو خاص نخلي لكم ان شاء الله في اخر la vidéo كيفاش تلونوا الكاوكاو تحولوه لذوق الفستق واللون تاعه. هنا البنات غادي انا نكملهم كاع كيما هكا بنفس الطريقة، نعسلهم وندير لهم هكا على الحواف تاعهم هاد الكاوكاو باش يكسر لي اللون ويعطيه نظره شابه. ومن بعد اللي نكملهم نولي لكم. ومن بعد البنات هنا من بعد اللي كملتهم كاع كيما شفتوا هذا هو الشكل تاعهم النهائي. هذاك الكاس تاع الكاوكاو عطاني هذه الكمية، وانتوما الا كان عندكم اكثر ديروا كملوا كاع القابسه تاع الديول وخدموه ويجيكم شباب، يجي ما شاء الله مقرمش وما يدبلكمش. surtout كاين اللي يدير في الكاوكاو المازهر، انا ما ننصحكمش بالمازهر، كون ديروا فيها المازهر غادي العجينة هذه تاع الديول من بعد تولي طرية. الاحسن ديروا غير الكاوكاو و la vanille باش ما تعطيكمش هذيك الطراوه من بعد. ونقول لكم البنات تهلاو في رواحكم، وفي الملتقى ان شاء الله مع وصفات اخرى جديدة. مع السلامة، شهيتكم في الجنة.